ስለዚህ በቀጥታና በትምህርትና ከይድና ሎሚ እንሪዮ ክፍሊ መጽሐፍ ቅዱስ ራእይ ዮሐንስ ታሻዕ ምዕራፍ ካብ 12 ክሳብ 21 ዘሎ ከንብበልኩም እየ ኩሉ አይንወዶና ሎማት ክንጅምሮና ትክፋል ማለት እዩ ከምዚ ይብል የተቀዳማ ወዮ ሓሊፉ ድሕሪ ዝኻ እንሆ ገና ክልተ ወዮ ይመጽእ አለው እቲ ሳድሳይ መልአኹን መለኸት ነፍሐ ካፕተን 4 ቀርኒ ናይቲ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ዘሎ መሰውይ ወርቂ ነቲ መለኸት ዘለዎ ሳድሳይ መልአኽ ነቶም ኣብቲ ዓቢ ሩባ ኤፍራጦስ ተኣሲሮም ዘሎ 4 መላእኽቲ ፍትሓዮም ዝብሎ ድምፂ ሰማዕኹ እቶም ነታ ሰዓትን መዓልትን ወርሕን ዓመትን እተዛለዉ 4 መላእኽቲ ንሲሶ ሰብ ምንት ቆትሉ ተፈትሑ ቁጥርቶም ሰራዊት ፍረሰኛታትካ 2,000 ጊዜ 1000 እዩ ቁጽሮም ሰማዕኹ ብራእዩን ኮሙ እቶም ኣፍራስን እቶም ተቐሚጦም ዘለውን ረእኹ ሓውን ህያክንቶስን ድንን ዝመስል ድርዒ ኣለዎም ኣርኣስ እቶም ኣፍራስ ከም ኣርኣስ ኣናብስ ይመስል ካብ ኣፎሙን ሓውን ትክን ድንን ይወፅእ በቲ ካብ ኣፎም ዝወፅእ ሓውን ትክን ድንን በዘን 3 መዓልት ሲሶ ሰብ ተኸትለ ስልጣን እቶም ኣፍራስ ኣብ ኣፎምን ኣብ ጭሮምን እዩ እሞ እቲ ጭሮም ኣትማን እዩ ዝመስል ኣርኣስን ኣለዎ ብኡ ገይሮም ድማ እዮም ዝጎድኡ እቶም በዘን መዓልት ከይተቐትሉ ተረፉ ሰባትካ ናጋንንትን ነቶም ክርዩ ወይስ ክሰምዑ ወይስ ክኸዱ ዘይከኣሎም ጣዖታት ወርቅን ብሩርን ኣስራዝን ኣእማንን ዓፃውን ከይሰግዱ ካብቲ ግብሪ ኣዳኦም ኣይተነስሑን ካብ ነፍሲ ምቕታሎም ወይስ ካብ ኣስማቶም ወይስ ካብ ምንዝርኖም ወይስ ካብ ስርቆም ኣይተነስሑን እግዚአብሔር አቦ ነመስግነካ ኣለና ነቲ ዝበሃለካ ዘሎ مسوعل متى كتكلسي إجابير أمره خفتل كاي كم تبهاله نزي زبهالنا نجار أمرنا كفتلنا نتصلي علينا قويتا يسوس نتم حواريات كموتاس بستنساخا أوف الكاس منفس قدس كملو زجبر كامو بز منفس قدس دما نتصحفات كسعلو زجبر كهجي دما أوف بلنا بز منفس ذكر دعنا نتصلي علينا بشم يسوس آمين እግዚአብሔር ይመስገን ራእይ ዮሐንስ ታሻዕ ምዕራፍ እቲ አርስቲ ክነግረኩሞ ሎማቲ ኣብ ትሕቲ እዚ አርስቲ 7 ነጥቢና ክንርኢ እቲ አርስቲ እንታይ እቲ ሳልሳይ መልአኹን መለኸት ነፍሐ ዝብል ማለት ሳልሳይ መልአኽ መበል ሻርሻይ መልአኽ እንታይ መለኸት ነፊሑ ብሰንኪቲ መለኸት ተነፍሐ ብዙሕ ነገራት ዝኸውን እቲ ውፅኢቱ ግን እንታይ እዩ ሳልሳይ አፍ ሲሶ ኣብ ምድሪ ዝነብሩ ሰባት ጠፊዮም ኣብ ዓለም ከምኡ ተራዩ ዘይፈልጥ ኣጠፋፋዮም ጠፊዮም ንመጀመርታ ግዜ ካብ 1-3 ሞቱ ማለት እዩ ኣብ ዓለም ዝነብሩ ብሙላቶም ዘስክሕ ከምዚ ዓይነት ተራዩ ይፈልጥኒ ዛርሱሱ እዩ እዚ ድማ ኣብትና 7 ዓመት ነመከራ እዩ ነመከራ ዘመን ዝኾነ ብዙሕ መከራ እዩ كما أنا تمكر السب كابز في التار كسب حجي ترى يفلت اللي لقيت على كريستوس تزاريبو عبريسي لما تحرم مودة همت قاري كنا متونا حجينا كم توي التن معلتاتي تي التن أنت زي حاس راس كويت على يسوسيلو سجاز لبس كله سنتاي مخان النيرو أي مستحان النيرو إيبل لذيذ ما تو خون كله كابز شو عاتنت لما أنتريو تقدمتي نتبي تقصع سرت زلاية يتقدم ويو حليفيلو دحرزها إنه جنا كل تويو ما تسأله لذا قدام حليفو هجي أبزي إتي ويو زبزلوس إتي ويو زبزلوس ويلو أم زبرسي تماسا صلاة ترجمي زلو يتقدم ويو حليفو كبير نجار حليفو يتقدم كبير نجار زحلفة أب زحلفة كلت سومناتريناينا توم عم بتاع نسبات كنوخ سخلهم نحمش ورحت راك الساقيو
موت من كباتهم زهاد ملو جزيرينا مالتنا كبير نجار حليفه يتقدموا ويا حليفه ده حزق خاء إنه جنا كلتويه ما تصالله إن جنا دم كلت زخبر أنا قدم ما بحجي ما تصالله كلنا كنده سلستين قدام حليفه كلت دم ما تصالله كلنا انتين سلستين نزل سلسة كنزارب كلنا أبينا نرخبه مسلوكم أبا يوحنس را يوحنس مالتي شمونت أساس سلسة لكن نعوز زجمنا رأخذ ما حدا نسري أما خل سماك الزنبي أو بزبلك قالون بسرتن تليفون زلوا على هاي ملخد ناتو ملخد كنا فوز اللهم سلسة ملأختي سلسة ناتو أمدرز نبرز الله ويلهم كبر كلس ويلهم سلسة جديدة كبر كلس ما أخذ سلسة تليفون الله يلوم كرمي دم 4 ملخات تنفيهم بدمروه ندي شوعتين سلازي إتان 4 أب حد بيجي لي مكلا تندحروا سلسة دم أب سلسة مكلا 4 تدمروا سلسة شوعتين 4 درورينا يوم أمونجو 4 مسحلفة حدا نسري وين دم حدا ملاخ أب سما الناس زنبال بحج سلسة ملاخت ملاخت كنوا فيهم نتوم عم درز الله ويلهم كبر كله سماهم كابتن سلسة حنتي أما بالحمشة ملخت رينايو حج الساس سلزرانايو أبتقصاصة تغلطن تايب لنا له اتقدما ويو حليفو يبلالو كابتن سلسة دحروت اتقدما حليفو دحرزها انه جنا كلتا ويو إماد سألو يلو سلازي كابتن دحروت كلتا لو ما تحانت كنجمراينا قدامي تنتبي زيا مالتي كل كانت حاجة صبويو اوكي وتركلته نالو مانتريو نتلاك وتركلته اتي شارشا ملأخسي ملخت كم زنب حين خري إجابة تمسكن يكون تقصي أساس 4 اتي سارساي ملأخون ملختنا في حبلنا كابتي 4 قرني نايتي أبقى المملخ زلو مسوركي نت ملخت زلو سارساي ملأخ نتم أبتي عبر با إفراط أستعشيرهم زلو 4 ملأخ تفتحهم زبلو دمت سمع أخو إلو إجابة تمسكن يكون أبز حالفة كم زرانا يوم نفس وكف ملخت كنفح كله كابتن شوعة ملختات كنفح كله توم ملأختي دحريو فرديز مثلا اتقدامي ملخت مسنفهسي سيسو سعري سيسو أوام سيسو دور سيسو إخلي سيسو إذا خلص نديرو بلنا سلازي دحرت ملخت منفح كتقول مثلا فردي اتخالد ما ملخت مسنفحه سيسو بحر دما دم كونه سيسو مراخب طفئه سيسو ابت بحر زنبر فطور طفئه نابله دحرت ملخت منفح زمص انتي فردي زلو ملخت فردي عندنا ثالثه ملخ دما ملخت مسنفحه سيسو عين ماياتن رباطات دما مر كونه مناتو تمرز بحال كوخ ودي قدما امريرو كاوساتي دما بزحات مويتم سلازم ملخت مس سنفحسي دحري فردي مثل ترعبعي ملأخد ما ملخت مسنفحه سيسو خواخبتي سيسو صحاي سيسو ورحي توقعي سيسو معلتن ليتن دما تسلمي تبلنا سلازي ملخت منفح بدحري فردي عندنا حمشا دما ملخت مسنفحه دما لا تغفيتو تكيوچنا عالم بملتا اسلميتو كما انا صلمات عالم كافت فطر تراجه فلت صلمات كوينو انبطا وچي دما نسب 5 ورحي كساق يوم نتم حتم املاح زيبلو سلاز دحرت ملخت فردي حج دما برشالشاي بصحنا لنا مسنفحه أب عالم زمت فردس الله مالك فردي جزء فرديو أب إساياس إسرائيل جشان تقصيش أتكلم زبلنا فردها أم مدري مس تجبري له إجابة فردو أم مدري مس زجبر التوم أب عالم زنبرو سلك إمهارو يومي له والله سلازي أملاخ فردي فرادي مخانم فردي كفتسم كله أب عالم زنبرو أنت إمهارو سلكي مهاري له والله قالاتهم دما لبهم يترن
اتترينا لبهم دما يقلت مالتي ازي قصر كلته سلازي دحر ملخت زمص فردي الله ملخت نفح من مسنفحن تعالو فردي الله عملاح دما بعالم فردي فصم كلوس اب عالم زنورو صدق املاح كم زمهارو يجو قصر كلته زلو مالتي حجي مبر سالسيس نطبي انتي بلنا اتي ملخت مسنفحن انتي خوينو كابت 4 قرني نايتي اب مملخ زلو مسو ورق نت ملخ زلو سالساي ملخ نتوم ابتي عبرو بايفراطوس اسيروم زلو 4 ملخت فتحام زبلو دمصي سمع خويلو حجي ابزي حدا ነገር ከነስዑል ዝግባና مسوي ورق زبل عين رسعي قدمجيو مسوي ورق زبل رينا لنا مسوي ورقي انت لو 4 قرني لو ب4 وجن 4 قرني لو نزي مسوي ورق ابيرينا لنا مسلكم تدغيمو الله اب راهنس شامنا معرف تقسي 3 سب 4 زلون كنا نبب نخلنا انتايلو كالم الاخون مصه صنحه ورق هيزو ام مسوي دو بلد نصلت قدسات كعبلليت اب نزفان زلون مسوي ورق من توسوها بزح اطانتو هابيلو مسوي ورقي اب املاح الله اب سماي مسوي ورقي الله مالتي ابز مانتايلو لو نيتي مسوي ورقي سي 4 قرني زلو ويلو حجي كابت مسوي ورقس دمصي يمت دمصي الدمصي نايمان مخانو بغلص اي نغرنا ግን እግዚአብሔር አቦ ድምጽ ሆናለሁ እዚ ሱልጡን ድምጽ ትዛዚ አማሐላሊፉ ካበ መጽት ድምጽ ካብት መሰው ወርቂ ካብት አቅረንት ዘሎ ይትመሰው ወርቅስ 4 ቀርነሎ ከመገረ ከረዳኩ መስለኩም ናብነት አራት ረዩ አራት አለው ሙሾ አራት ሲ ናይ መርዓውቲ አራት ከምዚ 4 انتاشم زلو مشفن تجبرلو كم عينت 4 قرني زلو تي مسوي مالتي هجي خوي دمص مزلو اتي دمص انت زبليو نتوم 4 ملأختي اب ربع افراط است اسيروم زلوس فتحايون تباهلو سلازي 4 ملأختي ابيتا اسيروم الله اب ربع افراط است اسيروم الله ربع افراط است ابيو اما خلاي مبرع كبابي ارا كبابي اراق زلو او ربع افراط اسنتا تعشيرو مالو 4 ملائكت نو امس فتحايم تباهيلو مالتهم زم 4 ملائكت زفتحو زلو انتا كغبريوم فرد فصميو نايزم 4 ملائكت مننت بقلص اي نغرنان من منتاوتم كرينا فتحايم تباهيلو دمص مچ كابي مچ كابت مسوي مچ اوكي هجي نايزي مسوي اذا مسوي ابي الله اذا مسوي نورقي اب سماء اب قزفان املاح الله اب شمنا معرفرينا اب زي خاطر دغيملو هجي اتي سماوي نغرات يعري متان كردانا እግዚአብሔር بጥበቡ بمخرو ابولك دان بوزح مرداتات ሂቡና نجزابير أملاخنا أزينا نمسكنا مهنات مرداتات تنسمايسي بإكزامبل بأبنت أرينا نأبنت نموسى نت دونكان كسرحان كله دونكان سي كم تانا سماي مثل زراخا يوكم غيرك أم مدري كسرح تتنك إلو أرديو سلازي دونكان مرخاب كسرح كله إنه أو بمثلا سماوي نجارات كردنا يخلي مالك إجزابير تمسكنا يخو سلازي ابتي موسى سرحو دما مسوينا ورق خانيرو مالتي ابت قدس سفرا مسوينا ورق دما نيرو نات سماياوي مثلي ناتو مغلص يبنا سلازي لومي اتي قدم تصحفه كننبب كلنا نات سماي مثل زغونس نات سماي دما انتا كنمسل قرب ابنت مرداتا اهلونا مالتي እግዚአብሔር ተመስገን ይሁን ካልድማ ናይዚ መስዊክ አብክልተ ቦታት አህጀ ሆነ ጀሕሪ ተመለስና አብራይ ሀንሻሻ ምዕራፍ ክንሪን ይኸልና አብሻሻ ምዕራፍ እንታሪና መበል 50 ማህተም መሰፈትስ
ነፍሳት ስለቲ ዝነበሮም ምስክርነት ስለ ቃል አምላኽ ዝተሓርዱ ኣብ ትሕቲ መሰዊዒ ነይሮም ኣብ ትሕቲ መሰዊዒ ኮይኖም ንእግዚአብሔር እንታይ ኢሎሞ ሕነ ደምናስ መዓስኻ ትፈደልና ኢሎም ጥራዓን ኣቕሪቦም ነይሮም ስለዚ እዚ መሰዊዒ እዚ ኣብ ትሕቲስ ነፍሳት ኣለዎ ስለ ቃል አምላኽ ተሰውኡ ማለት እዩ ሕጂ ሓደ ምስጢር ክንዛረብ ኢና ነዚ መሰዊዒ ናይ ቀርኒ ዝበዘሎ ድማ መረዳእታ ኣብ ብሉይ ኪዳን ተመሊስና እንታይ እቲ ቀርኒ ኣው ክርዳእና ይኽእል ማለት እዩ እዚ ቀርኒ እዚ ናይቲ መሰዊዒ ቀርኒ እዚ ኣብ ብሉይ ኪዳን ከነንብብ ከለና ምስ ምሕረት እዩ ተተሓይዙ ምሕረት ንኣብነት ኣብ ካልኣይ መጽሓፈ ነገሥት ክንከይድና ምዕራፍ 1 ካልኣይ መጽሓፍ ነገሥት ምዕራፍ 1 ሰሎሞን ቅድሚ ምንጋሱ ንሰሎሞን ንግስነቱ ተቃዊሙስ ናቱ ንግስነት እቲ አምላኽ ዛቦስ ክምጥሎ ዘሊ ሓው ግን ብሰይጣን ተደሪኹ አዶንያ ዝበሃልሲ ክወዳደሮ እቲ ንግስነት ክሰርቕ ሓሲቡ ነይሩ ሓቂዶ ያ ኣብ ካልኣይ ነገሥት ምዕራፍ 1 ጥቕሲ 49 ክሳብ 53 ዘሎ ከነንብብ ኢና ቀዳማይ ነገሥት ንጊስ ወይ ቀዳማይ ነገሥት ንኺድ ሰሎሞን ክነግስ ከሎ ቀዳማይ ነገሥት ምዕራፍ 1 ጥቕሲ 49 ክሳብ 53 ዘሎ ከም ዝብለና ሽዑ እቶም አዶንያ ፀውዖም ኩሎም ፈርሑ ተንሰም ድማ ነፍሶ ክፎም መንገዶም ከዱ ብለና ምክንያቱ አዶንያስ ዓሚፁስ ንግስነት ክወስድ ደልዩ ሰባት አኪቡ ነጊሰይሉ መለኸት ዝነፍሑ ዝንበሉ ብዙሕ ገይሩ ማለት እዩ ግን አኸ ኣብ ገዛ ድማ ዳዊት ቅድማቱ ንወዱ አምፂኡስ ኣብ በቕሊ ናይ ንጉስ ዓሚጥዎስ ንጻዶቅ አምፂኡስ ከም ዝነገሰ ድማ ምስ ኣወጀ እቶም ድድሕሪ አዶንያ ዝኸዱ ተኣኪቦም ዝነበሩ ነዚ ድምፂ ምስ ሰምዑስ ፋሒሎም አዶንያ በይኑ ተሪፉ አዶንያ ካን ሰሎሞን ፈሪሑ ተንሰአ ከይዱኻ ድማ ቀርኒ መሰዊዒ አጽኒዑ ሓዞ ብለና ስለዚ ናብ ቤት አምላኽ ከይዱ ነቲ ቀርኒ መሰዊዒ እንታይ ገይሩ አጽኒዑ ሒዙ በቃ አጽኒዑ ሒዙ እንታይ ደልዩ ምሕረት ደልዩ ሰሎሞን መታን ከይቀትሎሲ ምስ ቀርኒ መሰዊዒ ተጣቢቑ ነው ሒዙ ነሰሎሞን ከእንሆ አዶንያ ንንጉስ ሰሎሞን ፈሪሑ እንሆ ድማ ቀርኒ መሰዊዒ ሒዙ ንጉስ ሰሎሞን ንገሊዩ ብሰይፍ ከይቀትሎ ሎሚ ይምሓለለይ ይብል ኣሎ በልዎ ስለዚ ኣው ኮይኑ ነቲ መሰዊዒ ሒዙ በቃ ልማና ቀሪቡ ከይድኩም ሰሎሞን በጅኻ ምሕረት ግበረለይ መሰዊዒ ሒዘ ኣለኹሞ ገላው ሰዲዱ አገልገልቱ ሰዲዱ ብሰይፍ ቀኽተለኒ ልማኖ ጥራዕና ቀሪቡ ማለት እዩ ሰሎሞን ከሕያዋ ሰብ እንት ኮይኑስ ካብ ፀጉሩ ሓንቲ እኳ ናብ ምድሪ ኣይትወድቕና ክፉ እንተተረኸቦ ግና ክመወት ይበለ ንጉስ ሰሎሞን ድማ ለኣኸሞ ካብቲ መሰዊዒ ኣምጦ ንስኻ መፂኡ ንጉስ ሰሎሞን ኢድ ነስኣሉ ሰሎሞን ድማ ናብ ቤትካ ኪድ በሎ ስለዚ ተማሒሩ ማለት ምዝኹሉ ክፋኣቱ ምዝኹሉ ንግስነት ሰሪቑ ክወስድ ብዛ ኣገባብ ዘበለሲ ነቲ ቀርኒ መሰዊዒ ስለ ዝሓዘ ብሶንኩ እንታይ ኮይኑ ምሕረት ረኺቡ ማለት እዩ ሕጂ ናብ ዮሃንስ ክንምለስ ኢና ስለዚ ኣብ ብሉይ ኪዳን ከም ዝረአናዮ እቲ መሰዊዒ ናይ ቀርኒ ምስ ምሕረት ተተሓሒዙ ተማሒሩ ምዝኹሉ ክፋኣቱ አዶንያ ተማሒሩ ኣብዚ ንሪኦ ዘለና እንታይ እዩ ካብቲ መሰዊዒ ናይ ቀርኒ ድምፂ መፅዩ ናብ መን ድምፂ ምዃኑ ኣይ ነገረናን ግን ናይ እግዚኣብሔር ኣቦ ድምፂ ክኾን ኣሎ እንታይ ዝብል እቲ ድምፂ ነቶም ኣብ ሩባ ኤፍራጦስ ተኣሲሮም ዘሎ 4 መላእኽቲ ፍትሓዮም ኢሉ ንምንታይ ዝፍትሑ ዘሎ ዘገርም ከነንብበና ፍትሓዮም ኢሉ ኣሎ ካብ ጥቕሲ 13 ክሳብ 15 ዘሎ ከነንብብ ኢና እቲ ሳልሳይ መልአኹን መለኸት ነፍሐ ካብተን 4 ቀርኒ ናይቲ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ዘሎ መሰዊዒ ወርቂ ነቲ መለኸት ዘሎ ሳልሳይ መልአኽ ነቶም ኣብቲ ዓቢ ሩባ ኤፍራጦስ ተኣሲሮም ዘሎ 4 መላእኽቲ ፍትሓዮም ዝብሎ ድምፂ ሰማዕኹ
እቶም ነታ ሰዓትን መዓልትን ወርሕን ዓመትን እተዳለዉ 4 መላእኽቲ ንሲሶ ሰብ ምን ትቆትሉ ተፈትሑ ብለና ገርመካ እቲ ድምጽ እንታዩ እቲ ድምጽን ምስ ናይ ምሕረት ተሓዝ ነበርና ካብ ቃርኒ ናይ ምሕረት ተሓዝ ነበረ ሕጂ ናይ ፍርዲ ግዜ ኮይኑ ናይ ምሕረት ግዜ ሓሊፉስ ናይ ፍርዲ ግዜ ስለ ዝመጸን ካብ ቃርኒ እንታይ ነቶም 4 መላእኽቲ ኣብ ሩባ ኤፍራጦስ ተኣሲሮም ዘሎ ፍትሓዮም ከይዶም ድማ ንምንታይ ንሲሶ ሰብ መታን ክቆትሉ እዚ ግዜ ፍርዲ እዩ ኣምላኽ ምሕረተኛ ኣምላኽ እዩ ንኹራ ዶንጋዩ ግና ፈራዲ ምክንያቱ ከምታ ኤዛቤል ኣብ ቲያትራ ዝነበረት ክትንሳሕ ኢልያስ ግዜ ሂልያሲ ክትንሳሕ ኣይደለየትን እዞም ሰባት ድማ ክንስሑ እድል ነይርዎም እዚ ኩሉ መከራ እዚ ኩሉ ፍርዲ ጽድቂ ኣይተማሃሩን ሕጂ ግና ግዜ ፍርዲ እዩ ካልስ ረብሲ ኣብቲ ሓምሻይ መላእኽት ምሰናፍሐ ድማ ክሳቀዩ ከሎ ባጋንቲ ክሳቀዩ ባጋንቲ ክፍነው ከሎም ክንስሑ እድል ነይርዎም ሕጂ ግና እቲ ናይ ምሕረት ዝነበረ ቀርኒ ናይ መሰዊ ሕጂ ግና ናይ ፍርዲ ኮይኑ ፍትሓዮም ንሲሶ ሰባት መታን ክቆትሉሲ ፍትሓዮም ተባሂሉ ግዜ ፍርዲ ኮይኑ ኣምላኽ ፈራዲ እዩ ኣምላኽ ክፍራሕ ግባእ እዩ ንሱ ክፍራሕ ግባእ እዩ እግዚአብሔር ፈራዲ ጻድቅ ፈራዲ እዩ ጻድቅ ፈራዲ ገሰብ ሪድ ማዕዳሉን ሕጂ ግና ግዜ ፍርዲ ኮይኑ ግዜ ምሕረት ሓሊፍ እዩ ንሰብ ሓንሳ ሞት ድሕሪ ፍርዲ ኢልዎ ኣሎ ድሕሪ ሞት ኣኺልዎ እዩ መዓልቲ ምድሓን ሕጂ እዩ መዓልቲ ምድሓን ሎሚ እያ ስለዚ ሰምዕ ዘበለ ሕጂ እንታይ ክኾን ኣሎ ክምለስ ኣሎ ምክንያቱ ኣምላኽ ምሕረተኛ እዩ ኣምላኽ ድማ ፈራዲ እዩ ምሕረቱ ዝነፀገ ምሕረት ኣምላኽ ዝነፀገ ድሕሪ ዝፅበዮ እንታይ ዘሰክሕ ፍርዲ ኣምላኽ ክፅበዮ ስለዚ እቲ ናይ ምሕረት ቀርኒ ዝነበረ ሕጂ ግና ፍርዲ ኣዚዙ ኣሎ 4 መላእኽቲ ፍትሓዮም ንምንታይ ንሲሶ ሰብ ዓለም ዝነብሩ መታን ክቆትሉ ፍርዲ ናይ ኣምላኽ ከምኡ ዓይነት ሞሲ ኣብ ዓለም ተረኣየ ኣይፈልጥን እዚ መበል ሳልሳይ ነጥቢ ማለት እዩ ሕጂ መበር ራብዓይ ነጥቢ ድማ እቶም 4 መላእኽቲ ተፈቲሖም መን እዮም እቶም 4 መላእኽቲ ቁርብ ክንርኢ መን እዮም እቶም 4 መላእኽቲ من يوم تمر 4 ملاختي أب ربع إفراط أستعشرهم زلوا من يوم حج ملاختي خن بالكلناس نقول تيمز مكلتهم ملاختي توم حالي قدسات ملاختي نأملخ زجزو نأملخ ما ززو نأملخ ما زملخو نمدحان توم زبد ما زلأخو نأملخ زملخو نأملخ زجلجلو نأملخ زجزو مالتهم توم كارد ما توم زوادو ملاختي نأملاخ زيزو زوادو ملاختي مالتهم حج إزياتهم أبروا إفراطوس أسيرهم زلهم كاب أينوتهم نتوم نأملاخ زيزو نأملاخ زغلغلو ديهم ويس كابتهم زوادو ملاختيهم بنصرا نغرنا نجن تأشيرهم كم زلوا إذا نغرنا من أشيرهم ماس أشيرهم نكندك يوم تأشيرهم أيتنغرنا جيب ملاختي قدسات دوي السورو يوم زبل حتون كان العلن خلينا قدسات ملاختي سي أمس أو قدس تأشيرهم زبل سي اللوديو قدسات ملاختي نأملاخ زوزو تأشيرهم زبل سي أين نببنينا اتوم نأملاخ زيت أززو ملاختي جنا كم تأثروا أبو زحبوتا ننببينا نابنت أب ملاختي نا يهودا نخيل ملاختي يهودا حانت معراف هذا لا تشديشة اكسب شو عز لو كنا نببينا نتوم سفرهم زي حرقهم بر معرقهم زي حلوهم ملاختكو بنازل على مقاوح دا تحت المان نتا فرديت عباي معلتي اغيرهم على الليلو سلازي سفرهم زي حلو مسمر زي حلفو ملاختي نتوم سفرهم زي حرقهم بر معرقهم زي حلو ازو ملاختيهم جن
سفرهم زحدقهم سلازي تأثيرهم الله بنزل على مقاوح تأثيرهم تحت المات الله جمنا الله زي تعززهم على جم كلا دما أب كلا بيتروس كلا معرفنا لنا كلا بيتروس كلا معرفنا لنا تغسي 4 أملاقنا نتم حتى أزجبروا ملاختي ناب جهنم دربي بموقع المات تأثيرهم نفردك حلو أحليفه هذا مركب زين حفظ أبتين أي يهودا معرقهم زي حلو ملاختي له الله أبزغ حتى أزجبروا ملاختي له الله بموقع تعشيرهم المات تدربيهم كم زلوا يزنقرنا بزيون دحر دما بعبيو اتي سيطان بعلون نشح عمتات كم زي السر يزنقرنا أبراهانس معرف إسراء كاب حادق سبس كل تزلو كنا نبني خلينا مرحوم عمقون حادق الزف موقحن أبئيلو زحازم الأخدمة كاب سماي كورد كله رخو نسون نتقبل نتنت انتتمن حازو إزغاتي ديابلون سيطان نيو شح عمتون أسرو سلازي أبسلس بوتا اتون أملاخ زيت أززو ملأختي حق أزقبرو ملأختي معرقهم زي حلو ملأختي كم تأثرون كم زئسرون إنقرنا مالتي أبكال بوتا مسعف قدس إتم قدسات ملأختي نأملاخ زئززو نأملاخ زقزو إزياتهم تأثيرهم زبلسي أين نببينينا سلازي إزيوم أبربع إفرات أستأثيرهم زلو 4 ملأخت تأثيرهم اللو اللي إبلنا من الباش كابتم زودعو ملأخت خونو خوليوم كابتم زودعو ملأختي لحد ما تحت لنا كانت تحاجوينا بجيك أتم 4 ملأختي مسوم دماء اللو التقصي عسرت اسك دقيمة كان نبوينا مو كانت تحاجوينا هجين انت حاجو لي إذا تأشيرهم على قدسات ملأختي أبزخون بوتاس تأشيرهم زبل أنا نبينا إتهم زودعو حتى أزقبرو سيطان كم تأثرون كم زئسرون على أملاخ نجرنا سلازي بزم هنازي كابتن زور أو ملأخت خونو زبل حد نتقبل لنا كان نتقبل توثيق نجركم يعني كابت قصي أسرت سلستك سب أسرت شديش زلوا كنا نبدأ جيمنا بمدقات بغير زردنا التسلسل ملأخون ملأختنا في حي كابتن 4 قرنين أتي أبك المملخ زلو مسور كنت ملأخ زلو سلسل ملأخ نتم أبتي عابي ربع إفراد أستعاشيرهم زلو 4 ملأختي فتحيهم زلو دمتي سمعخو التم نتا ساعتين معتين ورحن عمتين اتدالو 4 ملأختي نسيسو سبمت قتلو تفتحو هجي قطري تقصاصة شدشي قصرتهم سراويت فرسنياتات كاكلت 1000 جزء 1000 إيو قصهم سمعهم بجيك أتم 4 ملأختي قال يوم نزم كلت 1000 جزء 1000 زبلو كلت 100 مليون مقصرو قال يوم دمان تابلو قصريهم قصهم قصر سلازي كعليكم ويلو قال يسوم بربوزحاتهم قصهم زي بلوم يوم سراويت إذا سراويت أبتا قال يسوم زلو قصر زي بلوم 1000 آلافات 1000 آلافات كلتا 1000 آلافات قالهم كلتا مليون بلوغين كترو معي في اللاتين بوزحي سراويت يوم إذن سراويت إزياتو مقليت انتهي هو مالو أب أفراس توجحهم يوم أب أفراس توجحهم يوم سلازي أب أفراس توجحهم 1000 كلتا 1000 جزيه إزيوم مسهم 4 ملأختي بحانسا كوينهم نسب كتفو ماتشهم زلو إزيوم دما نسب دما كم زاتفو تقصاص شمونتلو انتهي لولو بيتي كاب عفون زوات حاون تكندنن بزن 3 معزياتن سيسو سبت قتليلو إزي تكندنن حاون دما كاب عف إتوم أفراس زوات سلازي سالسا سيسو سبت قتلي سلازي إتوم سراويتن إتوم 4 ملأختن حبيروم يوم سالساي عفنا سبز قتلو مالتي سلازي نازيوم عفراس ناتم تقوميت أمو زلو أقلالت كل كتريو خلق ناقان انتاوي أقلالت أي زارب مالتي إتوم عفراس دما چرا اللوميلو چرام دما تمني زمسلي لولو چرام تمني زمسل بتي اتتمن دما رئيس اللو بوغرم كان سب قدو لولو سلازي
اتوم سراويت إلكم اللهم كلام لك زبالو يزجملكم زلكم علتي أبا أفراس توجههم يوم جنت عندي قد أزمة كابت فرسي أنت واسي حاول تكن دينن واسي بقف كابت أف نايت فرس مالك سلازي إذا نورمال فرس نورمال فرسي كاب أفو تكن حاول دينن أو أيفلتين بوجر دما سالسة أبسبسي قطريلو قطرهم دما بزحاتهم كم تعمبت أزخونو مالك بجاك كابت أف نفرس زوج شرا نايت فرس دما أنت تماني زمسلي له والله إتي شرا تمز مس رئيس الله بوجرون دما نقصو بوجرون ما سب قدو له سلازي بقدمتهم بحريتهم زي قادو توم أفراس أو دما أنت الله توجههم الله إز يوم مستم 4 ملأختي تحبابيرهم سب قدو سالسة أفنا سب قدو مالتهم سلازي يزخلو نا أجاننتي تفنيهم زلوا سلازي توم 4 ملأختي بتقدمنا زبلنا يو كابتن زود ملأخت خونو لو تعاشيرهم علو كلا دما مزيم أجاننتا جلالت أزلهم سي مسوم تحبابيرهم نسب كتفو منشم زلوا سلازي بزخلو دمر بيلنا كابتن زود ملأختي خونو علو نبل مالتنا سلازي رابع نتبنيو زلنا من يوم توم 4 ملأختي أو ربع يردانوس تعاشيرهم زلوا كابتن زودو ملأختي خونو الله زبل مالتهم هجين قال يوم نزيوم كلتا مليون سراو زبلوسي چايناويانم كاب چاينام زموتو زبل أملاخا خطا اللهم كاب إكام زمتو لهم جزين تلنا كنقلتنا next weekend تبقى كنقلتنا چايناوان يكونون قلا يكونون كوما أنا چايناوان سيلهم قالون دما نتي أفراس نتي سراويتهم سي زمناوي مسارع ناي كوينات ناي تانكي ناي هليكوبتر ناي قليلهم قلت أجين كما أنا تقللت عيرين ناني أجاننتاوي مورسين أجاننتاوي كابتي زمناوي مسارعات مدافع زي كابافهم تكي وتزبل زي زكوس حاوين مودرن ناي كوينات بلوغين أي مثلا دهنا بتزكاشين تبقى نحن نمسوينا نزاربولو ينام اوكي سلازي زوم 4 تعاشيرهم زلو ملأختي معاسم تعاشيرهم بخميم تعاشيرهم نكن ديوان تعاشيرهم انا فلتنا نكن تعاشيرهم علو جن كفتح يوم زغر مكة دما 4 نغرات زغر مكة لو تقصي 15 4 نغرات تقصي 15 اتوم نتا ساعات يلو الله زفتح الله ساعات الله معلتي له ورحي له عمتي له سلازي بنا أملاح أقوز أسرع إجابة أملاح زفلطه زفتحوا الله تفتحهم دما فردين أملاح زفتحهم الله جديس أملاح مديبو الله أملاح سي نعلم بسرك فرد الله ساعات الله نفرد جزي الله سبسي حجينا محرات جزيان كلوس كملاس كخلال أملاح محارين روحهم نخرا دما دونغاي سلازخونه دونغي والله نخرو كرؤم سسجنا سب أخيلوي سلسل كملاس الله أتوسون جزء ساعات ورحي عمت تفردك كفنوي حمشة نتبينا بحمشة نتبين كن كيدينا هنجي أبزي إزوم سراويتن إزوم 4 تعاشيرهم زنبرو ملأختن سالسة عف نعلم قطريهم سالسة عف انتا مالتي مسلكم 3 7 نتلوس حادي قتل مالتي كلت راح يترف حسابه مو أبترين ولا باس مو حسابه كاب 3 حادث بزحي نعبنت أب عالم 6 بليون حزبين تلو كلت بليون كتوفو مالتي 4 بليون راح يترفو مالتي حجي أبينا شوعات عمدنا مكراس بوزح سبي تأفق نبكال بوتا دماغ وزوكومي المجزر ريناز نبرنا
ناب رايحان شارشان عرف ما قصدكم يعني إتي ربعي ما حتم قويتا مصفتحو دما كنده سبي تقفلنا لنا ربعي حزب عالم تقفلنا لنا هجي قصدكم رايحان نس شديش تغشوعتين كساب شمون تزلو رايحان شديش كاب شوعتك ساب شمون تزلو نت رابعه ما حتى مسفتحو خا قويتا كريستوس نت ما حتى مسفتحو زلو دمصي رابعه انسا نعم راكب كل سماخ رايخو انه بلا فرس متقميتو زلون موت يلولو سيول كاسعبو بسيفين طميتين فيران براويت مدرن غيرهم نرابعه عاف مدري قتلوا سلطان توهبهم ስለዚህ رابعه عاف هجي قرب كالكوليشن كنجبر نابنت هجي حزب عالم كندي زلون لسه 8 بليون الله نبلو 8 بليون ስለዚህ 8 بليون هجي كبابي كندي زلون ابرابا محتم مسمصن سيسو قتلو مالت سيكلته بليون كتوفو شو كنديم كترفو 6 بليون طرح كترفو يوم 6 بليون طرح كترفو يوم ابزح جين رياضنا مبرشاشا ملخت مستنافه دما كابتوم 6 بليون كنديم كتوفو سالسا اف مريشون دما كلته بليون كترفو يوم كتوفو كلته بليون ስለዚህ እቲ 6 بليون سي ናብ 3 ተባይል ካዮስ كلته بليون سالسا اف كلته بليون كتوفو يوم ስለዚህ مبرشاشا ملخت مستنافه سي كابتي مجمر تاع دنبره 8 بليون حزب زنبراسي فرقي طفي مالتي فرقي 4 بليون تخون بيزن كلته مع الطراي ግን እሱ ጥራይ ኮነ بخالي بزح نغرات كم طفد ما خريكم ግን بيزن كلته مع الطرايسي كابتي زنبره حزب عالم فرقي يقدم رابعي محتم كندي طفينا لنا كابتي زنبره حزبي ربعي 8 بليون تلوس كل بليون كتر فيهم 6 بليون كتر فيهم اب 6 بليون ما حد شارشاي ملخت مستنافحه سالسا اب كل بليون كتر 4 بليون راح كتر فيهم حجي كسا كند من تاي كبين مخاند ما خريكم نابن بجيكا زينسي كالي معاتات هون الله نابنت كالاي محتم مستفتح كالاي محتم مستفتح قصاي نغرنا ግን ብዙ حسابكم طف كريكم ددد كالاي محتم دما ابراهام نشاشا معرف تقسلسن اربعتن نتي كالاي محتم مستفتحو دما اتخالا انسان عمر اكب كله سماخو كالي حمر وندما قيح مالجي فرس دما وصن نتقميتو زلوخا نحردو من تقاتلوس نسلام كم مدري كرحقاتو هبو عبي سيفون توهبو ابز دما سلام كرحقا سيف دما كوادو يميلول ابز خا زودو قصري يبلم قصرونا نغرنا بزحاتم كموتو እንደገና ድማ ሳልሳይ ማህተም መስፈትሐ ድማ ጥሜት ብጥሜት ድማ ብዙሓት ክሞትዮ ኣብ ሳልሳይ ኣብ ሻርሻይ ማህተም ድማ ምንቅጥቃጥ ምድሪ ከም ዝኸውን ተዛሪበሎ ብምንቅጥቃጥ ምድሪ ድማ ብዙሓት ጠፍዮ ኳኸብት ድማ ናብ ምድሪ ክወድቁዮ بيت قاقبتنا مدري مودا قدما بزحف طوفيهم إذا قطري من أي نجارنا دار التنشو عت ملاختي ملاخت كنوفهم الجمر اتقدم ملاخت مسنافسي سيسو أوام سيسو إخلي سيسو سعريك تأفيل والله مسود ما زموتو سبعتون الله اتخالى ملاخت مسنافه ما سيسو بحري دم كونيلو سيسو مراخب طفي ابت مراخب زلو سب طفيو سيسو فطر بحري صنه طفيرو الله بسنكو دما كندي قللا طفون الله مالتي عندنا دما اتسالساي ملاخت مسنافحسي مرز بحال اكوخب دما نسيسو مايات نسيسو عين مايات مسوقه دما سبات كوساتهم سي بوزح سبات كم موت دما ينغرنا مالتي ازو كله سي مسي كنصبوت صنحنا فرق حزب عالم سي توساخي طف مالتي توساخ بزح سب طف بجك ازدما قدم زمكرا مجمار دما
ኣመንቲ ቅዱሳን ድማ ተነጢቖም ክኸዱ እዮም ስለዚ ዓለም ክጠፍያ ግዜ ፍርዲ እዩ ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ ክዛረብ ከሎ እተን መዓልታት እዚኣተን እንተዘይሓፅራሲ ስጋ ዝለበሰ ኩሉስ ኣይ ምድሓነን ነይሩ ግና ስለቶም ሕሩያት ክብልሲ እንታይ እተን መዓልታት እዚኣተን ክሓፅራን ኢሉ ኣሎ ምሕረቱ ዓቢ ምሕረት ንኣምላኽ ይዓቢ ስለዚ እታ ቁፅሪ 6 ዘላሲ ናይ ጎይታ ቃልና ካብተን 7 ነጥቢ ንሪኦ ዘለና ኣሎ መዓልቲ መበል 6 እንታይ እዩ ሽኡ መከራ ክኸውን ይብሎ ማቴዎስ ንንብ ዘለና ማቴዎስ 24 ማቴዎስ 24 ጥቕሲ 20 ክሳብ 22 ዘሎ ሽኡ መከራ ክኸውን ኢሉ ኣሎ ከምኡ ዝበለካ መጀመርታ ዓለም ክሳብ ሎሚ ዘይኮነ ከቶ ድማ ዘይኸውን ኢሉ እዚ መከራ እዚ ተራእዩ ዘይፈልጥ ኣብዚ 7 ዓመት ናይ መከራ ዘመን ማለት እዩ እቲ ምህዳምኩም ብክረምቲ ወይ ብሰንበት ከይኸውን ስለምኑ እተን መዓልቲ እቲኣተን ዘይሓፅራ ስጋ ዝለበሰ ኩሉ ሰብኣይ ምድሓነን ምንቲ እቶም ሕሩያት ግና እተን መዓልታት እያን ክሓፅራየን ይብል ማለት እዩ ኦኬ ሕጂ ናይ መወዳእታ ነጥቢ 7 ክንርኢ ኢና ናይ መወዳእታ ነጥቢ 7 ሎም መዓልቲ ክንጅምሮ ኢና ግን ኣይንውድኦን ኢና ቁፅርቶም ሰራዊት ፈረሰኛታት 2,000 ግዜ 1000 ቁፅሮም ሰማዕኹ ዝብል ኣንትወ ጀሚርና ነርና ስለዚ መን እዮም እዞም ሰራዊት ሰባት ድዮም ወይስ ኣጋንንቲ ዝብል ማለት እዩ ሕጂ ገሊኣቶም እንታይ ይብሉ ሰባት መበሎም ድማ ሓደ ምክንያት ኣለዎም ኣብ ራእይ ዮሃንስ 16 ሞክን ከይድና ጥቕሲ 12 ከነነብብ ኢና እንታይ ኢሉ ራእይ ዮሃንስ 16 ጥቕሲ 12 እንታይ ድሕሪት ክመልሰኩም እሞ ከረዳእኩም ኣብቲ ትሕዝቶታት ኢና ክንዛረብ እንተኮይንና እቲ ፍርድሲ 7 ማሕተማ 7 መለኸታት 7 ፅዋዕ ኢልና ኣለና ሕጂ 7 ማሕተማት ርኢና ኣለና 7 መለኸታት ናኒ ዘለና ዳሓር ድማ 7 ፅዋዕ ኣሎ ሕጂ ነንብቦ ዘለና ካብቲ ፅዋዕና ነጢርናና ንኸይድ ዘለና ማለት ኢና ኣው ከም ዝብል ቃል ኣሎ እቲ ሳልሳይ ፅውኡ ኣብቲ ዓብዪ ሩባ ኤፍራጦስ ኣፍሰሰ ኢሉ ኣብሲሱ ዓብዪ ሩባ ኤፍራጦስ ኣፍሲሱ ነቶም ካብ ምብራቕ ፀሓይ ዝመፁ ነገስታት ድማ መንገዲ ምንቲ ክዳለሎም እቲ ማዩ ነፀፈ ኢሉ ስለዚ ካብ ኣፍ እቲ ገበልን ካብ ኣፍ እቲ ኣራዊትን ካብ ኣፍ እቲ ነቢ ሓሶትን ቁርዖም ዝመስሉ 3 ርኩሳት መናፍስቲ ክወፁ ከሎ ረኹ እዚኣቶም ትምህርቲ እናገበሩ ነገስታት ኩሉ ዓለም በታ ዓባይ መዓልቲ ናይቲ ኩሉ ዝኽእል እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንውግእ ክእክቦም ዝወፁ ናይ ኣጋንንቲ መናፍስቲ እዮም ኢሉ ይዛረብ ስለዚ ኣብዚ እንታይ ዝብ ዘሎ እቲ ሳልሳይ መልኣክ ድማ ፅዋዕ ኣፍሲሱ ኣብቲ ዓብ ሩባ ኤፍራጦስ ሕጂ ኣብዚ እንታይ ዘሎ ኣብዚ ሩባ ኤፍራጦስ ተጠቂሳ ስለ ዘላ እቶም 4 መላእክቲ ድማ ኣብ ሩባ ኤፍራጦስ ተኣሲሮም ስለ ዝነበሩ ሓደ ክኸውን ኣሎ ኢሎም ይዛረቡ ኣብዚ እንታይ ዝብ ዘሎ ነቶም ካብ ምብራቕ ፀሓይ ዝመፁ ነገስታት ካብ በዓል ኤስያ ኢስት ዝመፁ ሲ ነቶም ነገስታት መንገዲ ክዳለወሎም ኢሉ ግን ኣብዚ እንታይ ክንስሕቶ የብልናን እቲ ትሕዝቱ ነንበይን እዩ ሓደ እቲ ግዜ ነንበይን እዩ ኣብዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና ኣብ መበል 6 መለኸት ናሪ ዘለና ኣብዚ ድማ መበል 6 ፅዋዕ እዩ ስለዚ ኣብ ተፈላለየ ግዜ ኣብ ተፈላለየ ኩነታት ዘሎ ሓደ ኣይኮነን ካልእ ድማ ኣብዚ ነቶም ካብ ምብራቕ ፀሓይ ዝመፁ ነገስታት መንገዲ ክዳሎም በኣም እታ ሩባ ይነቅፅ ማለት ሩባ ነቐፁሲ ነቶም ነገስታት ዳለወሎም ኣብዚ ግና ሩባ ናይ ምንቃፅ ኣይኮነን ዘረብ ዘሎ ነቶም ተኣሲሮም ዘሎ ኣብቲ ሩባ ተኣሲሮም ዘሎ ፍትሓ ኢሉ ኣሎ ስለዚ እዞም ቁፅሪቶም 2 ግዜ 1000 ግዜ 1000 ዝብሎም ዘሎሲ ነቶም ነገስታት ናይ ምብራቕ ኣይኮነን ዘረብ ዘሎ ኣብ ተፈላለየ ኩነታት እዩ ዝገልጽ ዘሎ ናንብ ዘለና ማለት ኢና እንደገና ድማ ካብቲ ትሕሶ ዘንበብናዮ እቲ መግለፂ ናይቶም ኣፍራስን መግለፂ ናይቶም ተቐሚጦም ዘሎኻ ሰባት ሆነ ኣይኮኑ ኣጋንንታውያን እዮም ርኩሳት መናፍስት እዮም ኣጋንንቲ እዮም ጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ እንታይ ኢሉ
كل جزء تمنن إنكر بيتنا مصعب قدس كلش ناس سلام ملكتي مشوا قوي شايس كروسوس أون قال لوك أسنتايل والله تمنن إنكر بيتنا كل حال سلام كتروكسو سبتان هبكم الله خيلو أب حمشاي ملخت نا إنكر بيترينا حاجة ما نتمن أب شرانا فرس كم تمنن إنكر بيتنا كل زنا سلام ملكتي ناس هيت أونتيو إذا فرانس دمان تايلو الله جيتهم دما إتي رسوم دما رسي أنابيس يزمسلي له الله كاب عفون دما حون تكن دين وات بوغرم كا سالساي أفسر دما قتلي لهم الله بدحر دما شرا تمز مسل على بوغرم دما سب كوري لهم الله لذي بقرمتن بدحرتن ستان اللهم توهبهم مالتي بحاجة رنتنا ندلنا تشابعي نتبين اليوم سراوت من يوم تاوت بلسنا قال تاوي مخالنا نريد لنا حاجة تمرتنا كانت قالونا لو مالت كانت قالولون next week كنكسلنا نتبقنا نقول صوينا كما تقال لك نقبر لون تخوينا اتي شال شاي ملأخون ملخت نفحب لنا كأنمجنا متنك أتامت وانتهي تقدما ويو حالفو بحرزي إنه جنا كل تويو إمت الله كاوز جدد مالتي إمت الله سلازي كابتي كرن مسوي دما نتوم 4 ملاختي تعشيرهم زلوا فتحيهم زبل دمتي إمت جزء فردي وأملاخ فرادي أملاخي محرتني أملاخي من الصح زعبي دما كم تا زعبيل كتن الصح ليس جزء هي أملاخسي نخل سب ببزر الدوس لكن السحسي أدل هبي عميس أي فلتين نسوات مسكر لهم كلا وينجر كذي سمعون تا كذي جبرو ملكتاوي أملاخ سعد أملاخ نقول سبس أدل هبيو ما نمسب الدالي أي فلتين إجابة سمسكر يخو سلازي من السحس لذا أبيو فتحهم تبعيلو سلازي إجابة تفتحهم مستم سراويت كوينهم سالساي عفنا السب زقوت اليوم أبز جزء يكسين بتسن كلنا عالم هزبي كابتك جمر كله كابت مكراك جمر كله كفرق إن العلي قدير زلوا سبت أفيلهم تلازم قوي تعيش كريستوس نتاعي تم معلتات نتزاع جهاز راسي سجاد لبس سعيم مدحان النيرو إلو إزارب حجي نازكنا حسيم كلناس بمنصر مدحاننا نخري مدحاناس كل زي عمقي عبيو سلازي توم أبكن مملخ أبزفانو قريبهم بوز حسب سعادة خلان تلبيسهم كبزل على تحتن قامقاتاتن تأكبو أبزفان أملاخن أبزفان قنشن قريبهم بعبي دمتي عاو إلهم جديرهم مدحان إلهم ناتي أبزفانو تقمين زلو إكزابير أملاخنان ناتي قنشلن إلهم زميرهم شو إزاتهم سي كابي ميتيوم كندس چودرو زلو كابي ميتيوم إزاتهم سي كابتي برتو تاباز وصو يوم نخداونتهم دما بدا متغنشل حاصيوم زصادو يوم سلازي كابز مكراك دحنو خلو كابز اندرو زلنا مكراك دحنو خلو نمدحانتو قمسي أريز ردهم هاجي دما منفس قدس اتنا مدحانا امقسي بقالو غيرو زردانا زلو اتفردين املاك ساكن من تايتر مخان فردين حاجات فردين مساغاننتي زلوس ساكن من تاكبين مخانو املاح دما كابي كابزوصانا كابندا اتمان كابندا انقربيت كاب سيول كاب موت بدم كريستوس كمزان صحنا حرا غيرنا فتحنا كاب تاشرنا حرا خوينا نغويتا خنم لخو كنسغدلو منغسن كحناتن غيرنا እግዚአብሔር አቦ ነመስክነካለና ስለምደሐና ይዕሪና ነመስክነካለና ንዑ ነቲ ዘፍቅረና ዘሎ ካብ ሓጢአትናውን ብደሙ ዝሓፀበና ንእግዚአብሔር አቦ መንግስትን ካህናትን ክንኮኖ ዝገበረና ክብርን ስብሓትን ንዑ ይኹኖ ንሱ ካብ ስልጣን ጸልማት ዘውፅአና ናብ መንግስቲ ፍቁር ወዶን ዘእትወና ክብርን ኣሃይኩን ካብ እንዳ ኣጋንንት ካብ እንቅርቢት ካብ ተመን ካብ ስቃይ ካብ ሲኦል ካብ ሞት كاب على حوي أو سيخنا نمنجس فقر ودخا إيتي خنا نحوارو نزلالم أم منجسها
نأخا خنملخك كنزمرلك أبيتك نسخا خنكون زمرزقنا سمنا أمزقب هو صحابك يو تمسكن دك خاز قبر كنا ولد كاز قبر كنا كبري سبحتنا أخا يخون بشيم يسوس آمين ويتا يبارككم بروخات أخوات